والله فما مسابقة افريقيه، فهمتني، ما كانتش مبرمجه هي في تونس، malheureusement ما حضرنا لهاش au début احنا، خاطر كانت مبرمجه من اول العام في مصر، والمصاروة عملوا des recrutements، وبعدك جات توا في اخر دقيقة والجامعة خذتها. بكل صراحة point d'interrogation. ان شاء الله نكونوا معناتها le dernier délai هو باش للموافقه نتاعنا، معناتها باش نشاركوا ولا ما نشاركوش، نهار 28 افريل. ان شاء الله نكونوا حاضرين. يلزمنا نعملوا جلسه à haut niveau معناتها باش ناخذوا قرارنا باش نشاركوا. ما نخبيش عليك، معينا معناتها كي باش نشاركوا يلزمنا نهزوها المرة هذه. ما كانش فما امكانيه، لا قدر، ممكن ما نشاركوش معناتها بكل صراحه، فهمت؟ كان تحس روحك tu es amoindri معناتها par rapport معناتها للاهلي، il vaut mieux تقعد معناتها sur le challenge نتاعك واحد وكل شيء. ما نجم نقول حتى شيء.